بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. عنوان البحث: فلسطين من سقوط الخلافة إلى طوفان الأقصى. البعد التاريخي: الانتداب البريطاني من 1917 إلى 1948 حيث دخل اليهود إلى فلسطين. قرار التقسيم في 1947 قرار الأمم المتحدة ولم ينفذ حتى الآن. النكبة 1948 إنشاء دولة إسرائيل واعتراف الأمم المتحدة بها وقضية اللاجئين الفلسطينيين. الصراع العسكري: حرب 1948 النكبة، كل الدول العربية في ذلك الوقت كانت تحت الاحتلال. حرب 1956 للاستيلاء على مدن القناة واحتلال سيناء، وفي هذه الحرب تم السماح للملاحة الصهيونية بالمرور عبر خليج العقبة. في حرب 1967 تم احتلال سيناء من مصر والجولان من سوريا وغزة من فلسطين وباقي فلسطين والضفة الغربية. نصر 6 أكتوبر 1973 عبور قناة السويس، تحطيم خط بارليف، الدخول إلى عمق سيناء بعمق 15 كيلومتر. تحرير غزة 2005 الحرب على غزة بعد تحريرها 2008 2012 2014 2019 2021 2022. وفي 7 أكتوبر 2023 بدأ طوفان الأقصى وما زالت المعركة مستمرة. اتفاقية كامب ديفيد 1978 تحرير سيناء وتقسيم التواجد العسكري بها إلى 3 مناطق. رفضت منظمة التحرير الفلسطينية الجلوس على مائدة المفاوضات. مقاطعة الدول العربية لمصر عدا الصومال والسودان. اتفاقية أوسلو 1993 الانسحاب من الضفة خلال 5 سنوات والاعتراف بدولة فلسطين. اتفاقية طابة 1995 أوسلو 2 تم تقسيم الضفة إلى 3 مناطق. منطقة ألف خاضعة للسلطة 18%، المنطقة باء تخضع إداريا للسلطة الفلسطينية وأمنيا لإسرائيل، المنطقة جيم 68% تخضع أمنيا وإداريا بالكامل للسيطرة الإسرائيلية فقط. السادات والقضية الفلسطينية: اتفاقية كامب ديفيد 1978 منطقة ألف تم تقسيم سيناء إلى 3 مناطق بالإضافة إلى منطقة د داخل الأرض الفلسطينية المحتلة. منطقة ألف يتواجد فيها 22,000 جندي، 230 دبابة، 480 مركبة أفراد مدرعة. منطقة باء وحدات حدود مصرية يصل عددها 4000، تحصينات ميدانية ومنشآت عسكرية مسموح بها. منطقة جيم قوات متعددة الجنسيات وشرطة مصرية دون وجود عسكري إلا بتفاهمات خاصة بين البلدين. منطقة د لا يتجاوز مجموع الجنود الإسرائيليين في 4 كتائب 4000 مع 180 مركبة. مراحل تنفيذ اتفاقية السلام 1979: المرحلة الأولى تم خلالها تحرير 8000 كيلومتر مربع، وفيها تم استرداد منطقة المضايق الاستراتيجية وحقول البترول، وكانت في مايو 1979. المرحلة الثانية تم خلالها تحرير 32,000 كيلومتر مربع لتصبح ثلثي سيناء محررة، وكانت في نوفمبر 1979. المرحلة الأولى والثانية تمت في عهد السادات. المرحلة الثالثة أتمت إسرائيل الانسحاب إلى خط الحدود الدولية الشرقية لمصر وتحرير 21,000 كيلومتر مربع. تم تحرير كل أراضي سيناء يوم 25 من أبريل 1982، وبقيت منطقة طابة التي دخلت تحكيم دولي انتهى بإعادتها إلى مصر 1989، وذلك في عهد مبارك. ممر صلاح الدين بين مصر وغزة: قلنا أن هناك المنطقة د داخل الأراضي الفلسطينية المحتلة. ضمن اتفاق السلام مع إسرائيل توجد منطقة د داخل الأرض المحتلة بعمق 4 كيلومتر تمتد من البحر المتوسط حتى طابة المصرية. لم تكن غزة تحررت في عهد السادات، يعني أن 4 كيلومتر عمق غير مسموح إلا بقوات إسرائيلية محدودة في المنطقة د. وجزء من المنطقة د تحرر في 2005 بانسحاب الصهاينة من غزة، وبالتالي تغيرت الخريطة والاتفاقية تبعا لذلك. فليس من حق إسرائيل التواجد العسكري بهذه الكثافة في ممر صلاح الدين أو فيلادلفيا كما يطلقون عليه طبقا لاتفاق السلام مع مصر، وليس من حقها التواجد بعد انسحابها من غزة. اتفاقية طابة 1995 أوسلو 2: مراحل تنفيذ الاتفاقية: لم تقم الدولة الفلسطينية التي تمنت منظمة التحرير أن يكون الاتفاق بداية الطريق لإقامتها، وما كان تحت سيطرة السلطة من أراضي بعد الاتفاق أعادت إسرائيل احتلاله بعد أقل من 8 سنوات.
منظمة التحرير الفلسطينية هي التي رفضت الجلوس إلى طاولة المفاوضات مع الرئيس السادات، وهي نفسها التي وافقت على اتفاق أوسلو الذي سلمت من خلاله 68% من أرض الضفة للسيادة الإسرائيلية عسكريا وأمنيا. إسرائيل لم تلتزم بالمعاهدات. هل تم تنفيذ أي بند من بنود اتفاقية أوسلو حتى يتحدث البعض عن اتفاقيات سلام مع الصهاينة؟ كما أن التواجد العسكري الإسرائيلي في قطاع غزة يخالف بنود اتفاقية السلام مع مصر. هل بقي معاهدات سلام مع العدو الصهيوني سواء مع مصر أو فلسطين؟ مبارك والقضية الفلسطينية. بعد محاولة الاغتيال التي تعرض لها مبارك في أديس أبابا 1995 حدث الآتي: تخلت مصر عن امتدادها الأفريقي بما في ذلك السودان، وأصبحت أفريقيا مستباحة من العدو الصهيوني. تخلى عن تنمية سيناء، شارك في حصار غزة، تخلى عن ملف الأمن المائي ونهر النيل، تخلى عن أمن الطاقة، وصدر الغاز المصري لإسرائيل بأقل من التكلفة. وقع اتفاقية طابة أسلو 2 والتي بموجبها تم تسليم 70% من أراضي الضفة للسيادة الإسرائيلية. خطط لتوريث ابنه حكم مصر، وهذه القرارات التي اتخذها أدت إلى الثورة عليه وإسقاطه في ثورة 25 يناير 2011. الربيع العربي وفلسطين. كانت فلسطين حاضرة في قلب الثورة المصرية وهتافات تحرير الأقصى. حاصر الثوار السفارة الإسرائيلية في مصر. قامت أفواج ثورية بالذهاب إلى معبر رفح لمطالبة السلطات المصرية برفع الحصار عن غزة، وفتح الرئيس محمد مرسي رحمه الله معبر رفح لتخفيف الحصار عنها. ذهب رئيس الوزراء المصري هشام قنديل في عهد محمد مرسي إلى قلب قطاع غزة أثناء العدوان الصهيوني عليها في عام 2012، وبعد الانقلاب العسكري في 2013 تم هدم الأنفاق ومدينة رفح والشيخ زويد وتهجير أهلها. كانت خطة التهجير لعدم دعم أهالي سيناء للمقاومة في غزة عندما يقوم العدو الصهيوني بالعدوان عليها لنزع سلاحها وتهجير أهل غزة. وفي سوريا بدأت معارك النظام السوري في الجنوب، درعا والسويداء ودمشق، بالقرب من العدو الصهيوني في فلسطين المحتلة. سيطر الثوار على 70% من سوريا في 2014، لكن الثورة المضادة تدخلت وأصبحت سوريا ساحة للصراع الدولي، أمريكا وأذرعها وروسيا، تمهيدا لتقاسم نفوذ على الأرض السورية. وأهم ما قامت به أمريكا هو نقل الحرب إلى الشمال السوري بالقرب من الحدود التركية ولحماية العدو الصهيوني من إمكانية نقل المعركة إليه. نقل المعركة إلى الشمال السوري استنزف كل من تركيا والثوار في معارك لتأمين حدودها وموجات لجوء سوري داخل تركيا. دعم أمريكا لميليشيات كردية انفصالية تستخدمها لشغل تركيا عن قضية فلسطين وللسيطرة على حقول النفط السوري. تهجير أهل السنة من الجنوب إلى الشمال لعدم مشاركتهم في الحرب ضد العدو الصهيوني ولتقسيم سوريا على أساس طائفي. ضمنت أمريكا الجبهة الشمالية ضد تركيا والجنوبية خالية لصالح العدو تمهيدا للحرب القادمة. الناتو في الأردن. وقعت الأردن اتفاقية عسكرية ثنائية مع الولايات المتحدة الأمريكية، وبالتالي ضمنت عدم تدخل الأردن في الحرب التي ستدور على أرض فلسطين المحتلة ولبنان وسوريا. أقام حلف شمال الأطلسي مقرا له في عمان العاصمة، ممثلا لمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، وبالتالي دخول دول الناتو في الحرب في حال توسعتها ومنع الأردن من اتخاذ أي قرار يخالف أمريكا والناتو. قاعدة التنف العسكرية الأمريكية تقع على الحدود العراقية السورية الأردنية ومنطقة عازلة بقطر 55 كيلومتر، وبالتالي منع أي تحرك للقوات السورية العراقية الأردنية. أمريكا جهزت مسرح العمليات. بهذا تكون أمريكا قد جهزت مسرح العمليات للحرب القادمة ضد المقاومة الإسلامية في فلسطين ولبنان والعراق وسوريا لنزع سلاح المقاومة وتصبح هذه الدول بلا سلاح. حيدت كل من الأردن ومصر إن لم تستخدمهم في الحرب. أبعدت الثوار والمقاومة السورية إلى الشمال. أبعدت المقاومة العراقية بالقواعد العسكرية الأمريكية المنتشرة على أرض سوريا والعراق والسيطرة على حقول النفط ومنطقة عازلة بين الحدود المشتركة لتلك الدول تحميها قوات سورية تسمى جيش مغاوير الثورة. أدخلت روسيا في حرب مع أوكرانيا لتنفرد هي بالسيطرة على المنطقة العربية. ما قبل طوفان الأقصى. اتفاق هدنة في اليمن تم في 2 أبريل 2022 بين الحكومة وجماعة الحوثي. أعادت السعودية علاقاتها مع إيران برعاية صينية في مارس 2023.
كان الرد الأمريكي الصهيوني على التقارب السعودي الصيني الحرب في السودان بين الجيش السوداني وقوات الدعم السريع. كما بدأت المقاومة الفلسطينية حماس حربها في 7 أكتوبر 2023، وكانت قد وثقت علاقاتها مع إيران وحزب الله في لبنان وجماعة الحوثي في اليمن. وجاء الطوفان. في فجر 7 أكتوبر 2023 قررت المقاومة الفلسطينية في غزة اتخاذ خطوة استباقية لإجهاض خطط العدو في اجتياح القطاع وتدمير أو نزع سلاحها وتهجير أهل القطاع إلى سيناء. وفي نفس توقيت التنسيق الأمني في الضفة يقوم بالاعتداء على منازل الفلسطينيين وإقامة مستوطنات جديدة على أرضهم لإجبارهم على الهجرة إلى الأردن. وظهرت عورات الجيش الذي لا يقهر. كذلك ظهر النظام الدولي بقيادة أمريكا على حقيقته في دعم الاحتلال الصهيوني. مع بداية الحرب في غزة في 7 أكتوبر 2023 أصبحت المعركة ليست بين المحتل لأرض فلسطين من الصهاينة والمقاومة الفلسطينية التي تهدف لتحرير الأرض، بل أصبحت المعركة وبشكل علني سافر بين الولايات المتحدة داعمة لإسرائيل ضد القطاع المحاصر منذ 20 عاما. ونستطيع أن نقول أن الحرب أصبحت عالمية في قطاع غزة بتواجد حاملات الطائرات الأمريكية في شرق المتوسط وخليج عدن مدخل البحر الأحمر، بالإضافة إلى دعم بعض الدول الأوروبية لإسرائيل. لم تجد المقاومة في غزة الدعم من الدول الإسلامية باعتبارها تسعى لتحرير الأقصى الذي هو قبلة المسلمين الأولى ومسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما وجدت إسرائيل الدعم من أمريكا وأوروبا. نتيجة لذلك حدثت إبادة جماعية ونزوح داخل القطاع المحاصر. ساندت المقاومة في لبنان والعراق واليمن المقاومة في غزة في محاولة لتقليل حجم الإبادة التي يتعرض لها الشعب الفلسطيني بعد أن قامت إسرائيل ومعها أمريكا وبريطانيا بتوسيع اعتداءاتها لتشمل الضفة وجنوب لبنان واليمن. مجلس الأمن وفلسطين. لا شك أن غلق البحر الأحمر أمام السفن الداعمة للاحتلال الصهيوني أثر بالسلب على الاقتصاد العالمي وعلى التجارة القادمة من شرق آسيا وخاصة الصين، ومع ذلك ليس من مصلحة الصين وروسيا أن تتوقف الحرب حتى يتم استنزاف أمريكا، وهذا يخفف الضغط على روسيا في حربها ضد أوكرانيا، ويخفف الضغط على الصين حتى تتمكن من إحكام سيطرتها على جزيرة تايوان التي تسعى للاستقلال عن الصين بدعم أمريكي. ومع الفيتو الذي تتخذه روسيا والصين ضد القرارات الأمريكية في مجلس الأمن، إلا أنه ليس له قيمة، ولكن روسيا والصين لا يسعيان لتقويضه، وذلك لأن لهما حق الفيتو لعضويتهما الدائمة. لذلك لا تنتظر الدول الإسلامية دعما حقيقيا من روسيا أو الصين إلا بالقدر الذي يضمن مصالحهما وحفاظهما على علاقات طيبة مع العالم الإسلامي الذي يمثل رمانة الميزان في تحقيق نظام عالمي جديد متعدد الأقطاب كما تسعى كل من الصين وروسيا. إيران والطوفان. تمثل إيران إشكالية بالنسبة للدول العربية بسبب رغبتها التوسعية في العراق وسوريا ولبنان واليمن، وحربها في العراق ودعمها بشار في حربه ضد الثوار بأذرعها ومنشياتها في لبنان والعراق وسوريا جعلها منبوذة من الدول العربية. ومع الثورة المضادة التي قادتها أمريكا ضد الربيع العربي تبين أنها تسعى لإحداث حرب طائفية أخرى كالتي حدثت من قبل بين إيران والعراق، انتهت باحتلال أمريكا للعراق في 2003. وقد تنبه الجميع لذلك فتجاوزوا الطائفية وتعاملوا مع إيران كدولة وليس كعقيدة، وأعادت السعودية علاقتها بإيران في مارس 2023. ولا نلوم أهل السنة في العراق وسوريا على موقفهم المتشدد أو الرافض للتعاون مع إيران في قضية فلسطين، ولكن ما البديل؟ هل الدول العربية والإسلامية الأخرى قدمت دعما عسكريا كالذي قدمته إيران وحزب الله في لبنان وجماعة الحوثي في اليمن؟ هل تستطيع الدول العربية والإسلامية اليوم أن تكون بديلا عن إيران أو بالتعاون مع إيران أن تدعم المقاومة في فلسطين حتى التحرير بعد أن أصبحت المعادلة صفرية وإصرار أمريكا وإسرائيل على توسيع الحرب؟ من ينهي الحرب في المنطقة؟ الدول العظمى دول الفيتو تسعى لاستمرار الحرب، فهي تجري على الأرض الإسلامية، وهي المنطقة التي إذا نهضت فلن تبقى هذه الدول دولا عظمى. أنظمة الحكم في الدول الإسلامية لا تسعى لأن تكون مؤثرة في القرارات الدولية، ولو سعت وأرادت لأصبح أثرها أعظم من أثر الدول العظمى.
إن العالم كله يتحرك من أجل قطاع صغير يمثل نقطة في الكرة الأرضية. بعضه يتحرك للقضاء عليه ونزع سلاحه حتى لا تسري فريضة الجهاد في جسد الأمة، وبالتالي تستعيد سيادتها وتحرير أرضها، بحرها وسماءها. البعض الآخر يتحالف مع العدو خوفا على كرسي الحكم الذي يتوارثه بحكم موالاته للمحتل، ولو فكر قليلا وقرر اتخاذ خطوة تصحيح مساره ودعم شعبه لتحرير أرضه لتغيرت المعادلة، وانتقل من خانة الخائن لدينه وأمته إلى البطل الذي سعى لتحرير الأقصى والمسرى. لن تتوقف الحرب إلا إذا قررت الدول العربية والإسلامية أن تستعيد زمام الأمور في يدها، وهذا يتطلب تحركا على مستوى الشعوب والحكومات. علينا أن نكون صادقين مع أنفسنا في تحديد العدو وتحييد الآخرين. دور الشعب الفلسطيني في الداخل. محمود عباس إذا أراد أن يكون رئيسا لفلسطين فعليه أن يعقد اتفاقيات دفاع مشترك ثنائية مع بعض الدول الإسلامية التي يمكنها أن تقدم الدعم لفلسطين، فإذا لم يستطع وينتظر الإذن من العدو الصهيوني فعليه أن يتنحى ويترك الشعب الفلسطيني في الضفة لمصيره، يدافع عن نفسه وينهي التنسيق الأمني مع العدو، لأن الاتفاقيات الموقعة كلها نقضتها إسرائيل ولم يعد لها قيمة، وعلى رأسها أوسلو وكامب ديفيد. إذا تحرر الفلسطيني من تنسيق محمود عباس الأمني تأتي الخطوة التالية، وهي السيطرة على سلاح المستوطنين الذين أخرجوهم من أرضهم والمواجهة. 3 ملايين فلسطيني مقابل نصف مليون مستوطن، وعلى فلسطيني الأردن دعم إخوانهم في الضفة الغربية، وعلى ملك الأردن غض الطرف عن هذا الدعم. دور الشعب الفلسطيني في الخارج. الشعب الفلسطيني في الخارج دوره مهم في تقديم الدعم المالي والسياسي والإعلامي لإخوانهم في الداخل، التنسيق مع القيادات في الأردن وسوريا ومصر ولبنان وإيران واليمن لتقوية الجبهة الداعمة لفلسطين، التواصل مع المنظمات العربية والإسلامية مهما كان ضعفها، فإن استطاعت أن تكسب دعمها يكون خيرا، وإن لم تستطع فعلى الأقل تقوم بتحييدها. جامعة الدول العربية، منظمة التعاون الإسلامي، دول الخليج، منظمة القرن الأفريقي وغيرها. اختيار الشخصيات المؤثرة والداعمة لفلسطين في كل العالم، ومحاولة تكوين جبهة قوية معارضة للتدخل الأمريكي في الحرب الدائرة في المنطقة. العلماء الداعمين للجهاد في فلسطين لوقف العدوان يجب إبراز تصريحاتهم وفتاواهم في وجوب الجهاد لتحرير فلسطين. دور الشعوب في الدول الإسلامية. على الشعوب المسلمة تقديم الدعم المالي والإعلامي والسياسي الذي يحتاجه الشعب الفلسطيني في حربه ضد الاحتلال الصهيوني. السفارة الأمريكية والصهيونية في الدول الإسلامية يجب قطع الإمداد والتموين عن مقراتها، بالإضافة إلى تدمير البنى التحتية رفضا لتواجدها في بلادنا بعد انتهاكها لقواعد الحرب والسلم والقانون الدولي. دور رجال الأعمال في الدول الإسلامية. على رجال الأعمال المسلمين الاستثمار في مجال المسيرات الجوية والبحرية واستثمار طاقات شباب المهندسين في هذا المجال، بالإضافة إلى الاستثمار في مجال أجهزة التشويش على طيران الجيل الخامس من الطائرات المقاتلة مثل F-35، كذلك التشويش على أجهزة الGPS أو استخدام الأقمار الصناعية التركية، وعدم الاعتماد على الأقمار الأمريكية أو الأوروبية في الاتصالات. العمل على تطوير أجهزة الاتصالات باستخدام الليزر، فهو لا يحتاج إلى رخصة وصعب اكتشافه أو قطعه، ويمكن نقله من مكان إلى آخر مع سرعات عالية في نقل البيانات. تعديل أنظمة التحكم للمعدات العسكرية بحيث تتمكن الدول الإسلامية من استخدامها بكفاءة بعيدا عن تدخل الشركة المصنعة أو الدولة المصدرة، ويمكن الاستعانة بتركيا. دور أنظمة الحكم في الدول الإسلامية. لا يجب أن يستمر العداء بين الشعوب وحكوماتها، فهذا لا يصب إلا في مصلحة النظام الدولي حتى يفقد الدول سيادتها على أرضها وشعبها من خلال دعم دول أخرى للمعارضة. دور المعارضة هو تقديم النصيحة للحاكم لتطوير الدولة وتقدمها واستقلالها. يجب أن تقوم أنظمة الحكم في الدول الإسلامية بعمل مصالحة حقيقية مع شعوبها، وأن تحل الخلافات قبل أن تختفي دولنا أمام التآمر الدولي على بلادنا لتدميرها وتفتيتها. وما يحدث في فلسطين ولبنان وسوريا واليمن وليبيا ومصر والسودان وغيرها من دولنا
أكبر دليل يوضح ما تسعى إليه الصهيونية العالمية بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية. إذا أردنا تحرير فلسطين فعلينا أن نحرر أنفسنا من نظام دولي فشل في حماية قواته المنتشرة في بلادنا، سواء الأونروا أو اليونيفيل أو غيرها. رسالة إلى المقاومة في فلسطين: ثبتكم الله وأيدكم بنصره وبالمؤمنين. أراد الرومان في غزوة أحد جمع الغنائم وعصوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فخسروا الغنائم وهزموا بعد نصر لأنهم تعجلوا انتهاء المعركة. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين، وقد لدغكم العدو حين لم يفي بتعهداته ومعاهداته، فليكن لكم القرار في وقف الحرب كما كان لكم القرار في بدئها. قلة مؤمنة واثقة بنصر الله تنصر الله فينصرها الله، وما النصر إلا من عند الله. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. نسأل الله أن يؤلف بين قلوب المسلمين وأن ينصرهم على أعدائهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.